خلوا ملاك تصلي لا تحرموها الجنة، يا ويلكم من ربي يا أهل الحسد خلوها، يا أهل الحسد خلوها، يا أهل الحسد خلوها. خلوا ملاك تصلي لا تحرموها الجنة، يا ويلكم من ربي يا أهل الحسد خلوها، يا أهل الحسد خلوها، يا أهل الحسد خلوها. حتى الصلاة لربي صارت بعد بالمنة، مو زين يطلع منها بعض العرب نسيوها، مو زين يطلع منها بعض العرب نسيوها، بعض العرب نسيوها، بعض العرب نسيوها. تحجبت من بدري تبي مع أهل السنة، تلحق صلاة المسجد واخوانها ردوها، واخوانها ردوها، واخوانها ردوها. هي عادة لا قالت تنهفى يعني تنه، لا من باغتهم شغله تسابقوا جابوها، لا من باغتهم شغله تسابقوا جابوها، تسابقوا جابوها. البارحة ما نامت وبعذرها من جنة، عيوا عليها تصلي جت تشتكي لابوها، عيوا عليها تصلي جت تشتكي لابوها، جت تشتكي لابوها. يبه يبه وش علمك يبه حسدون الجنة، منهم هذولا شفهم وجع وجع خلوها، منهم هذولا شفهم وجع وجع خلوها، وجع وجع خلوها. ودوا ملاك المسجد لا تحرموها منه، يا ويلكم من ربي يا أهل الحسد ودوها، يا أهل الحسد ودوها، يا أهل الحسد ودوها. خلوا ملاك تصلي لا تحرموها الجنة، يا ويلكم من ربي يا أهل الحسد خلوها، يا أهل الحسد خلوها، يا أهل الحسد خلوها، يا أهل الحسد خلوها.